Hello my ladies، اليوم راح ندير لكم جولة في AZ Market. دخلنا له وبغيت ندير لكم اي حاجة لقيتها في هاد ال market. فبغيت نعطيكم معلومة بلي AZ Market راح تلقاي عنده كل شيء، من l'électroménager، راح تلقاي المواد الغذائيه، راح تلقاي الادوات، راح تلقاي الملابس، الخضر، الفواكه، تلقاي اللحوم، تلقاي دواجن، كل شيء راح تلقايه عند هذا AZ Market. على بها اليوم راح ندير لكم جولة ومع بعض. هنا بديت بالقسم تاع l'électroménager، درت جولة، اصلا ما عندي ما ندير بيهم فخرجت. من بعد رحت باش نشوف الادوات المدرسيه. كنت بزاف متحمسة باش نشوف. انا كي نشوف الالوان تفتح لي نفسيتي. والله التنظيم تاع الادوات كيفاش داروه كشغل تسخفي باش تروحي تقراي. واكثر حاجة نحبها انايا في la marque تاع تيكنو المقلمات تاعهم. اقسم بالله دورو كاع le monde، jamais راح تلقاو كيما تيكنو في المقلمات. عباكم trousse شابه على trousse، مقلمه شابه على مقلمه. كاين les garçons، كاين les filles، بزاف شابين وبزاف هايلين. بغيت نقول لكم les couleurs كانوا كاينين Vertex، كان كاين تيكنو، وكاين واحد la marque اللي هي هادية. Voilà هادي، mais اللي بزاف بزاف Vertex و تيكنو. Donc تشرو واش تحبوا وب les prix raisonnables تماك. مرحبا بكم. كيما راكم تشوفوا ميا هنا كانوا les ardoises، الكراريس، كل شيء كان كاين. وبالنسبة للفئه اللي ما يعرفوش AZ Market ولا وين جاي، AZ Market موجود في AZ Mall ولا Grand Oran الموجود في ولاية وهران. هذا يعتبر اكبر مول في افريقيا. Voilà كما راني نقول لكم، وموجود كما قلت لكم في حي البركي. مرحبا بكم. الملابس كانوا متنوعين، تقدروا تلقاو الطابليات، les sacs à dos، كل شيء، الكراريس. واكثر حاجة لفتتني خصاي، انا حرفيا كي شفتها قلت لازم نروح نشوف، كانوا حاطين ال collection تاع المولد. Oh my God guys، شوفوا كل شيء كان perfect. هادو تاع البخور والحركات والاجواء، الفرانيس، المولد النبوي الشريف، مقرب بزاف المولد. وكانوا كاينين بزاف فرانيس شابين وفخمين، والله غير هايلين. شوفوا، واو واو. و les prix كانوا grave raisonnables على اللي نشوفوهم برا، هايلين والله. هادو تاني قريت لكم كل شيء. هذا كان فيه plusieurs couleurs، blanc، bleu، كيما تحبوا. بلا ما نساو المولد النبوي الشريف ما يكملش بلا بخور، عود قماري لازم نديروه في المولد النبوي الشريف. هنا الحنه، الحنة تاني jamais نفوتوا المولد بلا ما نديرو شوية تاع حنة. نكملوا ال sujet تاعنا. قلت لكم كانوا تاني كاينين les lunch box تاع الدخول مدرسي، يعني كانوا كاينين تاع الاطفال، كان كاين تاع البنات صغار، الولاد صغار، ولا حتى تاع les jeunes filles، يعني الكبار تقدروا ديروا في هادو. Voilà، الا كنتو شوية كبار تقدروا ديروا في هادو your lunch box تاعكم. كيما راكم تشوفوا، même كانوا كاينين تاع les bébés، زعما les bébés. Voilà، and هنايا مازالني قاعدة نوريكم في الاجواء اللي كانت بزاف هايلة. كيما قلت لكم كانوا تاني كيبيعوا المواعين. Voilà المواعين، les services، كان كل شيء perfect. هنا كنت نوري لكم كامل، يعني voilà supérette، كل شيء كان كاين. وين الاكل، الاشياء تاع التنظيف، كل شيء كان كاين. من بعد هنايا رحت للجهة تاع الديكور ولقيت بزاف شمع guys. فرحت وقلت لازم دوكا نشري واحده. فشريت واحد الشمعة ريحتها بزاف شابه، وكنت نتيستي كامل فيهم ونقول شابه كامل فيهم حنديها، grave حبيتهم. هنا كانوا اشياء تاع ديكور تاع pique-nique. قاعدة هكا نشوف ونستكشف معاكم. هذه very nice، very cute. وشوفوا ال prix تاعها شوية مبالغ فيه.